أي اللحم السمين اقذفني في وجهي بقطعة حمراء، بيني وبين العدس سوء تفاهم، والفول لا ترضى به الأمعاء، أما الفلافل لا أطيق لقاؤها، نفسي تراودني على الكباب يا أيها الشواء. أحب الرز في حشو الحمام وقبله بعزم واهتمام، ولحم الفرن أأكله سريعا ولا أخشاه مهما كان حام، أرى بعيني من ديوك الروم شكلا ولكني أراه في المنام. يا من أكلت الروم حقا لذيذ الطعم بلغه سلامي، له في السمن طشطشة قوية، له في السمن طشطشة قوية تحاكي سماع قصيدة من شعر رامي، وطشطشة الدجاج لها موسيقى تفوق على الكمنجة والربابة، والشربة السخناء يا ابني ماؤها الدسم يغرق الشنابة، وأهلوا يداي نشبت في صدر ديك فلم أتركه ولو حتى أتت النيابة. بس.